السلام عليكم. اليوم غنهضروا على الماشين لافي سامسونج. غنهضروا على سامسونج، غنهضروا على لا نوفيل تكنولوجي ديال ايكو باب. شنو هي لا تكنولوجيا ايكو بابل؟ ايكو بابل كيف ما كتشوفوا هنا اشنو الدور ديالو. هاد ايكو بابل سي ان ميلونج ديال برودوي مع ليغ مع الماء. هادشي كيخلينا كيعطينا الرغوه اكثر، لاموس ماشي بحال السيستم العادي كينزل هذاك التيد على الحوايج عاد يمكن من بعد عاد كيدور. هنا في الايكو بابل ديريكت كينزل على الحوايج مرغوي، ما كيخليش لينا اول حاجه اللي تخاص في الحوايج غاسي هو اللي كينزل. ما كيخليش لينا اللي تخاص في الحوايج، وكيحافظ لينا على حتى اللون ديال الحوايج. بحال كنشوفوا هادشي الانرجي كونسوماسيون ديال الطاقه. الروندمون مزيان. لا في الماشين العاديه كنشوفوا ونقدروا نصبنوا افخواق، وكتكون في النتيجه بحال مصبنين في ماشين عاديه ب 40 دوغري. هذا هو الفرق بين السامسونج ايكو بابل وبين السيستم كلاسيكي. ايكونومي حتى 70% حتى 70% ديال الانرجي. كيف ما كتشوفوا غنشوفوا دابا لي بروغرام. ممكن نشوفوا الديمونستراسيون ديالها. ديمونستراسيون انا غنشعلوها. عندنا كيشعل لينا هذا بالبلو ليد، وكنختاروا البروغرام اللي بغينا. شنو هما لي بروغرام اللي كاين كوطون فيه 3 سوايع و20 دقيقه. في لا طومبيراتور نقدروا نتحكموا فيها كيف ما بغينا. نصبنوا افخوا، تقدر دير افخوا البارد. الرينساج تشلال عاطينا 3 تشليلات، نقدروا نزيدوا، نقدروا نديروا غير تشليله وحده عطاتنا ساعتين و37 كيتزاد الوقت. وبالنسبه للسوراج كذلك هو مثال. نقدروا نديروا 400 تور، نديروا 800 تور، 1200 حتى 1400 تور. وهنا عندنا النيفو ديال السيشاج بغينا الحوايج يخرجوا ناشفين. في هذا البروغرام ديال كوطون فيه 7 سوايع و7 دقائق. هذه فيها سيشلانج لافاج. ولا واش كاين شي ماشين بحالها اللي ما فيهاش السيشلانج نفس لي زوبسيون وما فيهاش السيشلانج؟ ما فيهاش السيشلانج. دونك نفترضوا دابا ان السيشلانج ما كايناش وما نهضروش على السيشلانج، نهضروا غير على لا ماشين. ديزاكتيفيو لوبسيون ديال كنتحكموا حتى في النيفو ديال السيشاج شحال بغينا ندير. دابا حنا غنفترضوا ان السيشلانج ما كايناش، غادي نكملوا نشوفوا لي بروغرام اللي باقيين عندنا. نديروا عندنا في الاول كوطون في ساعتين و37 دقيقه 1400 تور. كنمانيبيليو هنا في اللي بغينا لا طومبيراتور في الرينساج في لي سوراج. يعني كاين عندنا الحوايج اي بروغرام عندنا الحق نموديفيو فيه. عندنا الحوايج مثلا فيهم لي طاج ديفيسيل كنزيدوا هاد لوبسيون هادي اونتي طاش. شنو هي اونتي طاش؟ كتزادنا واحد جوج الوقت. بالنسبه لي بروغرام اخرين اللي باقيين كاين هاد البروغرام سانتيتيك في ساعتين و24 دقيقه. حتى هو عندنا الحق نموديفيو فيه الحراره. كيعطونا هما اوتوماتيك باغ ديفون. حنا كنموديفيو مثلا بغينا نديرو افخوا كنديرو افخوا. الرينساج نقدروا نديرو غير وحده. علاش؟ حيت عندنا الايكو بابل. هذا فين كنرجعوا ثاني للدور ديال الايكو بابل. الدور ديال الايكو بابل تيد كيرغوي، ما غنحتاجوش لي نومبر ديال التشليلات كثر. مثلا نقدروا نديروا غير تشليله وحده وخرجوا لنا الحويجات مزيانين، حيت عندنا الايكو بابل. ولا طومبيراتور نقدروا نانيليوها. لا طومبيراتور تكون في اللي فيه كاسيتي حتى في التصبيغ. بالنسبه لي بروغرام اللي باقيين بعجاله كاين بيبي كوطون كاين بيبي كوطون نفس لي امبيرميابل. عندنا الرينساج اسوراج. شنو هو الرينساج اسوراج؟ الرينساج اسوراج مثلا كانت شي حاجه حويجات فازقين نقدروا نشلوهم ولا نعصروهم. شي حاجه تفركات على برا. شي حاجه تفركات باللي تقدروا نديروا لها الاسوراج. رينساج اسوراج. وزايدين واحد ندوزو لي بروغرام عاد نشوفوا هنا بروغرام ايكو في ساعتين 19 دقيقه. سمعنا بان هاد لا ماشين فيها 15 مينيت، واش بصح؟ الاكسبريس هاي
حويجات غير قلال ما مسخينش، حويجات ديال العرق نقدروا نديروا في 15 دقيقه. 15 دقيقه فيها صابون فيها عصير فيها كل شيء. فيها صابون تشلال وعصير. 15 مينيت فيها لي رينساج فيها لي سوراج. بالنسبه للمميزات الاخرى ديال لا ماشين، عندنا ثاني المميزه ديال السيشاج. عندنا السيشاج سينتيتيك، السيشاج كوطون. عندنا ثاني واحد البروغرام اونتي اليرجي بالنسبه للناس اللي الحساسيه. الناس اللي عندهم الحساسيه. وعندنا ثاني هذا البروغرام ديزوريداسيون، هذاك حيد الريحه. كيحيد الريحه من لا ماشين لارواش. نزيدو ثاني كيعقم. واش كاين شي ميكانيزم داخلي كيحيد هادشي؟ كيعقم، كيعطينا واحد كيعقم لينا الحوايج الطومبور ولا الطومبور كيبقاش فيها الروايح. عندنا ثاني واحد لوبسيون ثاني هذيك نيطواياج طومبور. هذه مثلا درتي واحد، وصلتي لواحد العدد ديال التصبينات، مثلا 40 تصبينه، كيعطوك هاد نيطواياج طومبور اوتوماتيك كيطلع اوتوماتيك. اشنو كيدور ديالو؟ لا ماشين كتحيد ملي كدير هاد نيطواياج طومبور كتحيد لينا الكاركيل من لا ماشين. كدير بروغرام ها هو في ساعتين وجوج دقائق. هذا هو البروغرام الوحيد اللي ما يمكنش لينا نتحكموا فيه. هذا باغ ديفو. باغ ديفو بحال هكا. واش كنزيدوا معاه شي حاجه، شي برودوي ولا شي حاجه؟ ما كنزيدوا والو، كنخليو خاويه من الحوايج وكنتصبنوا بحال كدير كتنقي راسها براسها. في هذا النيطواياج طومبور كتحيد الكاركير، كتحيد الروايح اللي كيكونوا في لا ماشين في ساعتين وجوج دقائق. بالنسبه لهذه شنو هي؟ هذه عندنا لاجوت لانج. شنو هي لاجوت لانج؟ مثلا نسيتي شي حاجه تقدري تزيدها. ماكينه خدامه، الوليدات جاو من المدرسه والماكينه خدامه، تقدري تاجوتي تزيدي الحوايج. ما تسناوش تسالي الماكينه وعاود ثاني تصب. زيد اجوت لانج. والميزه اخرى ديال الديجيتال انفيرتر، الموتور ديالها ديجيتال انفيرتر. شنو هو الموتور؟ واش فيه كومبريسور عادي موتور بحال الموتور اخرين؟ عنده الكروه عنده؟ لا ما عندوش كروه، هذا ما فيهش كروه. وفي 10 سنين ديال لا غارونتي، كونسوماسيون قليله وما فيهش صوت. ولا ماشين الكارونتي تاعها شحال؟ في عام وديزون في الموتور. بالنسبه للداخل شنو كاين عندنا؟ الداخل عندنا الطومبور، عندنا الطومبور ديامون. فريمون هاد الطومبور ما كاينش طومبور. هاد الطومبور عنده لا فورم بيراميدابل كيف ما كتشوفوا دابا. الاحرام النيفو ديال لي تخو، هاد النيفو، هاد لي تخو اللي هنا هابط على النيفو ديال الطومبور. في كاين في عاده في لي سوراج ملي مثلا كنديروا 1400 تور في لي سوراج ما كيكونش الاحتكاك بين الحوايج وبين هاد لي تخو اللي كاينين في الطومبور. كيحافظ لينا على الحوايج ملي كيكون العصير بلان فيتيس. شكرا اخويا. كاين شي موديل اخر؟ برودوي ديال لاني 2018 صور لهم هذه في الاخر معاه. هذه فاش سيشاج؟ هذه ما فيهاش السيشاج، فيها لي سوراج 1400. بالنسبه للثمن تاع شحال دايره هذه الاولى شنو؟ هذه دايره 7300 درهم. فيها لي سوراج، فيها لي سيشاج. هذه اللي فيها لي سوراج دايره 5300. كيف فرق في الكوالينغ؟ هذه 8 كيلو، هذه 9 كيلو. 9 كيلو. 9 سي 6، هذه 8 كيلو.